ابو عبد الله مندني حسين خبير واستشاري طيور ناطقة. المايك حسين. مدير فريق هواية تجمعنا. تم تأسيس هذا الفريق قبل 4 سنوات. الفريق عبارة عن شباب كويتي تبنى هذا المشروع لنشر الثقافة والوعي في المجتمع الكويتي. طبعا الفريق كلنا شباب متطوعين تطوعيين هذا الجانب. نشرنا هذه الفنون لفن التعامل مع الطيور الناطقة. هي نابعة من الإحساس النفسي من الداخل. الطيور ما هي مزهرية في البيت ولا هي ركن من أركان البيت، هي عبارة عن روح وإحساس. إذا أعطيناها من وقتنا راح نبدع معاها وتبدع معنا. أثبتت الدراسات أن الطير أو البغبغاء يسنن